سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم بغيت نقدم لكم des produits que j'avais essayés pour peau grasse اللي وجهها ميدم و peau sensible à la fois. نبدلكم démaquillant. J'avais essayé هذا في الاول، j'avais fini le flacon، كملته كامل، وليت شريت هذا ومن بعد خرج هذا، c'est pour ça باقي جديد. خرج هذا ديال ماورد، ديال ماورد. هذا زوين. شنو كيخلي الوجه اللي كيكون وجهها هكذا بحال اللي عندها الوجه صفار وما كيكون بحال اللي عيان، هذا كيعطيه واحد الاخر بحال اللي زوين، بحال اللي بنادم frais كيما نقولوا. Voilà. Alors هذا كنديروه الصباح، il faut pas se laver، ما خصناش نغسلو الوجه بالماء لان الماء كينشف الوجه بالصباح. Alors il faut se démaquiller avec ces produits là ils sont bien pour peau sensible، grasse et sèche. وعندنا هذا ملي ما كنبغيوش نماكيو كنديروه. هذا الوجه اللي مزيت كيخليه mat en fait، ما كيبقاش يبريي. هذا ملي ما نبغيوش نماكيي انايا كنديرو. Alors وهذا je vous présente هذا ديال les boutons، les points noirs. هذا كنديرو، c'est mon deuxième tube، يعني déjà واحد خويتو هو خاوي و déjà درت هذا. هذا c'est très efficace. هذا au bout d'une semaine اللي عنده حب الشباب ولا شي حاجه كينشف au début الحبه، ديريها غير على الحبيبه، mais كديريها كينشفها ومن بعد كتمشي كت disparaît. وهذا c'est une crème aussi pour la peau، هذا la peau ميدمه. Ça c'est comme une base، on peut la mettre comme une base de maquillage. كان alterner ما بين هذا اللي كنت وريته لكم دابا وهذا ولا هذا، كنديرها comme une base de maquillage باش الوجه ما كيبقاش الماكياج كيشد والوجه كيكون زعما frais، ما كيكونش الوجه معيان fatigant، كيشد بزاف ديال يبان كنزيز كيبري. نعرفوا بلي حتى الوجه الميدم خصو يت hydrata، ça veut pas dire ان وجهنا كيبري وميدم ما خصوش هذا يت hydrata وداكشي. وخصنا نشربوا الماء بزاف، نشربوا الماء بزاف parce que كيعاون. وهذا même pour un massage الوجه الليل ولا النهار، ça c'est jour et nuit. Alors je passe à ça. هذا كنديرو، c'est un spray facial. هذا كيثبت المكياج ولا كنديرو pour rafraîchir la peau تاع الوجه، d'accord. وعندي هاد الزيت شاريه من Sephora، شريتها من فرنسا من Sephora. شاريه هذا pour faire des massages aux zones، les zones ديال هنايا، هنايا ولا هنايا. هذا كيصلح حتى les peaux اللي فيهم الحبوب ولا اللي فيهم les traces هكا، اللي بقى لهم هكا شريطه ولا جرحه ولا هذا كيحايدها مع الموتور. Alors passons à ça. هذا c'est vraiment le top، le top تاع حب الشباب. هذا كتكون عندك حبوبه ديال الشباب ولا ديك الحبة اللي كتكون مقيحه ولا كديريها، c'est vraiment هذا c'est garanti، je vous le garantis. هذا au bout de 24 heures كينشف لك الحبه، soit تاع les règles، soit حب الشباب ولا اي حاجه. السخانه ما ديروهالوش par contre، السخانه اللي تكون في النيف ولا اللي تكون عندنا هنايا، c'est même pas la peine، faut pas le faire، c'est pas la même chose. حب الشباب وهذا c'est pas la même chose. Alors passons à ça. غادي نوريكم هذه، c'est une crème حتى هي، c'est une démaquillante. Alors ça vient de L'Oréal. هذه عاود غزاله، كترطب الوجه وكل شيء. وهذا aussi، هذا c'est pour le corps. كاين اللي لحمها ناشف، ملي كيكون عندنا اللحم ناشف كينوضوا فينا دوك الخطوطه حمار ولا بويض. هذا franchement même الريحة ديالو، انا ما كنحملش Nivea، Nivea ديك الزرقاء ما كنبغيهاش. Alors هذا فيه ريحه الكاكاو وكلشي، c'est magnifique. Et pour les dents، ما نسيتش، pour les dents، il faut avoir des dents aussi blanches. Crest، هذا كنجيبو من فرنسا انايا، كنجيبو هنايا، شحال كنجيبو كنبيعو هنا في المغرب. هذا le premier essai تشوفوا la différence، c'est franchement c'est واعر واعر واعر. وعندنا هذا pour les points noirs، désolée، c'est pour les points noirs. انا كنقول ديما les points noirs، pour les points noirs، voilà. وعندنا هادو، هذا c'est une base de maquillage، نقدروا نديروها قبل ما نماكيو. هذا c'est pour sortir، si on est invité le soir هكا عرس ولا restaurant ولا، هذا c'est très bien parce que الصباح الليل كيخلي لك الوجه fin، illuminé. وهذا c'est pour فيه الكولاجين، هذا كيريح الوجه، كتحسي وجهك مرتاح ومجبد وكل شيء. Voilà. Alors pour aujourd'hui هادشي اللي بغيت نوريكم parce que je voulais partager avec vous هادشي اللي essayé ت وكلشي عجبني وعطاني بزاف résultats. Alors البنات كنبوسكم و merci de m'avoir suivie وكنستنى les commentaires ديالكم. يلا مع السلامه.